أكبر غلطة كلنا بنعملها لما بنروح محل النضارات عشان نعمل نضارة جديدة إننا نبدأ باختيار الفريم. قبل ما تختار الفريم لازم تختار نوع العدسة المناسبة لمقاس نظرك، وعلى أساس نوع العدسة وعلى أساس القياسات هتختار الفريم. والعدسة بتكون مهمة جدا، وخصوصا لو حضرتك عندك قصر نظر عالي أو عندك طول نظر عالي أو عندك استجماتيزم، أو الناس اللي فوق 40 سنة وعندهم طول نظر. خامة العدسة وطبقات الحماية اللي فوق العدسة وسمك العدسة، كل ده مهم جدا عشان تشوف بوضوح. الإطار مهم برضو عشان المنظر العام، لكن مش أهم من العدسات. أول خطوة هنعملها وإحنا بنختار العدسة هنشوف احتياج حضرتك للعدسة. يعني حضرتك عايز العدسة دي عشان قصر نظر، ولا عشان طول نظر، ولا عشان استجماتيزم، ولا حضرتك فوق 40 سنة ومحتاج نضارة عشان المسافات البعيدة والكمبيوتر والقراءة. أول حاجة هنحدد، لو حضرتك أقل من 40 سنة يبقى حضرتك محتاج عدسة سنجل فيجن، يعني رؤية واحدة فقط. بعد كده أهم خطوة في اختيار العدسة هو اختيار معامل انكسار أو الضغط المناسب لسمك العدسة. لو النضارة دي بتتعمل لطفل، الأفضل تكون عدسات مقاومة للكسر، وفي عندنا حوالي 3 أنواع من العدسات المقاومة للكسر. في عدسة اسمها بولي كربونات، والتانية اسمها ترايفكس، والتالتة اسمها ترايبت. موجود في العدسات البلاستيك 4 أنواع من معامل الضغط. هنتكلم على كل معامل انكسار وايه المقاسات اللي ينفع تعملها على ال 1.5 وال 1.67 وال 1.74 وال 1.56. لو هنتكلم عن ال 1.5، ممكن لو مقاسات حضرتك من زائد او ناقص ربع الى ناقص او زائد 2.75 ممكن تعملها 1.5 أو 1.56. لو مقاسات حضرتك أعلى من كده، يعني من ناقص 3 أو زائد 3 لحد ناقص 4 أو ناقص 4.5، ممكن حضرتك تعملها 1.6 أو 1.67، وده حسب رغبة حضرتك. لو عايز حاجة سبيشال، عايز حاجة مضغوطة وشكلها كويس جدا، ممكن حضرتك تختار الضغط الأعلى. وكل ما المعامل الانكسار يزيد أو الضغط بيزيد، كل ما السمك بيقل. وهنيجي للناس اللي مقاساتها عالية، ممكن تبتدي من أول ناقص 6، ودي لازم تاخدها من أول 1.67 أو عدسات 1.74. يعني لما يعلى المقاسات عن كده هتبتدي تاخد عدسات 1.74. بعد كده هنختار طبقات الحماية اللي فوق العدسة المناسبة لاحتياجات كل شخص. أول حاجة هي طبقة الأنتي ريفلكشن، ودي مهمة جدا عشان تقلل الانعكاسات فوق سطح العدسة وتوضح الرؤية. تاني حاجة هي مقاومة الخدش وسهولة المسح، ودي مهمة برضو عشان سهولة المسح، عشان العدسة تبقى دايما نظيفة والرؤية واضحة. ومن الطبقات أيضا المهمة جدا في العدسة هي طبقة مقاومة البخار والماء والزيوت عشان العرق ودهون الوجه، ودي طبعا برضو حسب احتياجك. بعد كده لو حضرتك محتاج لون فوق العدسة، أو محتاج عدسة تغير لون مع أشعة الشمس، أو محتاج عدسة عليها حماية من الضوء الأزرق البنفسجي، كل الحاجات اللي أنا قلت عليها دي حضرتك بتاخدها حسب احتياجك.